تفوز كهم زين بارسي أنت قريبا خاسي أنا بدي سمعني له أنا تيجي كنا نكلو يا أنا ما سمعني له أنا كو كابه لوات تحت كموتات العلز بليس هم كم يكون كيهم ثلاثة زارويهم ديم نرتا ما ليه منو يا عرفتا وانا طيب زحنا لهم انا مثلا انت امبر كمان ما كون بابا بس اكزام بدنا نسكي استحدث قص انا ايوه فقط يوم لقينا حاجه كلهم كده نعم صار قص تايم متفاوت انهم نحن هذا قص اوكي شو لهم كلا هذا انا قطر الكيس صاد طاسي الله صاصه هذا صوع لمن كنت شكل لها وشغل كندي كلت كو صوي يجي ديم لها لون عخها ني انا مسخ ما يكون كنت ناي برايفت هو تيم كم زردهم انا مسخ ما يكون ما دغام خلص الكادو ما دغام ما دغام لما انت اديت سين لا يعني نقول كله ولا سنا يزمت كغفنا له ما لا زمت بلنا انا املاح مسكن تهم تايخون زمتاتني يبلي بابا طلعنا يزمو أمون تميل أنت يدقير بامبولا جزيوال طبعا بلا تعبى إن شاء الله عزيزوا أنت كم يقبلني انتي ما فريت ازياد عندي مسؤول تتزرر مع حشنيرو إيه أمك أول كائن سوق أنت حمري له سنت مني وصبا من الله أجازيو تحسنا بيدلي زي أحسن بعد لله عينك أبغى قدامي فأنا بس أنا بين يتقال كذي يخل سديد اللي بس تليش بس سديد اللي ميلو أصعد إنه قولي لي سديد اللي تقول أنا أمو سديد الكنت عايز دوا على عند زخلص كو إيدي تنخلص سديد الكخافك عليه هذا أتوحد إذا له قاري أنا كمان منفس نايزمو حاليا لو كيودي شو أنا عبايت بس أمو سبت مني وبام الله جز حقني أمو بام الله جز سبت مني واسي كبيري زي أمو خوي بالنيرو أنت أي مخبر مستوى بالله جي أساسا فلوت أبا قري ما بهالله هنكينا جنزب نواصل ده جنزب وجنزب يا بلكن دي خليني خجلت بالجرمن ولا دامي لندن دنجر تاي دام نام تاي دام دان عير كاتب ترى هذا وده هاي أنا شانغا قال كوين ماتيني وا أنت تزارب ده نام ده عير نجم من زحتي نقومينا ودس حرا كمان جنزب سينا تبدس يشرمو ويكا يفولو قرم تاتسخا قال بس أنا دي جابوا وزي بابا يزعتوا لو من تصبح يلا نساي أوكي أنا صقومات كتحجز تخاخيكي أوي وريدنا أنا كحجز ولا يزبل نايب عليه فأنت خمس قبل يثبت أتعرف هذه نش ولا خلنا أنت بدنيا كحدا كده أوي بحيل حجز من خير نهز بإرترا مولو سنتين قبل نش فنانن وا لبني حميمة زي حجز ولا سلبي حميمة كو وا أنت حتى العبارة بحيل حجز زي بهذا اليوم هو قال مني قدحان أبسمي حالي فوتن حكي حتى دايما لا صباح الله لا زين فتاي ودنا خمس ذيك سيد لنقطر يعني تم سدرا جنس قبل أن سبعة فتنين زخلوا يبي زي مسجون نتعيد يا رب بر مسؤول مقدر ثم قشت حجم ده مسجون خوخينا ما مسجون غير أنا أهلك كده حل نعم إن شاء الله كان إن شاء الله هذه ترسي قال لي لا سيتسمعهم كاتم فاميلي بتليفون ترى يرون كم يدوم تنتهى ما مسايد برني هو كنت جري ما بقول كده هو كوين كنت عمل جهاي دي قبل شيء ثم دي سنقط أبطال لي لون جسنا لاو وتناكز نبرة فده حد الله يوم وقله نانتي وتناكز تقدي في النخيل زبالك يوم كم كوين كول ده هاي ده الذي عارف الجن اللي ده كوينه هاري مني إذا قلنا نفسك شيء قريب مني لا كم يحصل يا أمستردام زوارات ليك نقلانو أفرانك ما ترى كزاورك أنا كم شكل فرق أنا عاد أزغر ماجي جهار وأنت ليه فرق صوري عمي صوتي ولا نفسك أنا ودي بشكل تقبل بهذا جهار كان ناس أساس كيف هاري نبركان إذا هارين كم تقول غير كمان دالا أنا لا أقول بزباني وإليه أيكوس أسبوعكم أنا أبزاني أنا سر نفسي كوين حليفية أنا سكسي عم بقول شو أبسجني زلنا تبليل لا وين شو هاي تسيسني هاي بس أسبوع صغير دي جايلك على الأخسارة قبرني ما تخلي دور كان حرام عزيز جانا أنا شو عسالين يا رندعي تسألي نبالي رسلني ما تخلي كان بارتي كذا أنت عمد لي تسأل أكيد هو ولا تسألي كنيرو أتفكر واحد والله يا غير عوان والله الناس عندنا بالنا بس ما مثلا كيف أنا في وكاية خليني أخون عقيدة ترى بس اللي كثير اللي قالت كانت أكيد
يا بلايتا درس تقيح درس بتقبريها ولا يا اسا قال كبغل مين خطي زي حلفت بالفلك كم انت يزبال كم هاوريا مش يبليو سميت خاز لمدسي نعها طريقه كله يتسالو يقوم مدو بلي مش هاوريا حقي مثلا نعلن هجي تدرس غير كنت جالس جبرون يحلف تلكي نعها طريقه كله مناوات يقوم ما هدي شعوس حفت بلو يا تاوا ادي من عزمت بيت بنطينا ولا كنت تزارت تكون كنت انا ولا انت صاحبكم دي قبل ايوه ثم عمتي تنصر بيت توانا فوق إنا تهتو انت اذا خد ولا اذا حالي الا دفنا تعرف تكبس تقمت تفهمت لهم على ما لنا قوت حليبه حنا فلت لمبر على ما لنا زيات لي تسياني بلي انا مو قبل انا بشو اي أعتبر أخدم تلي بقى ودي ده تدي بلي لا خد جيك زدت خيط اسكي خلنا قوت زدت خيط قلت انت قسم منك نتكرع وا يعني لا طبعا تعيبات تقول لنا تفارا ما ابي لا اريد درجه حتى عيبه 50 في الاف بالنور حمرت سقرا ما حد لا انا اقول لك بنك زي تقول بني راجع تانكي يعني الله سبحانه وتعالى انا هنا بركنا ابي هذا ولي تعبها ما تيتاي انت جبراني رزق اي خد ماستي كان فيرو ابي الصغير ابي انا واسن عافيه قبل قطم حرايتي ما انت عشان عافيه يبقى الا عندي اما يقولوا نيره تو بشو حاجه دغدغي ادغدغ نيره انت كان تاخذ زي تدغدغي ايه وقال هفتاني نيره انا كم يخلو ما هفتي انا ترى قدم سبح الشيء لا بابا تاني كان هون نيره كمان لا ndaw nga dago xiji tay xana xam gees هذا تاي متفق عليه اللي قال هو بعنا اوكي هم سلك تحزن الله الكتريك تحزن الله بعنا حجي تاكد ندي بعيني ابد ما ستيكا تشابستيك اي مش نيرو ابدي غبرا نيران حدا صحفا بدن غبرا زنبرا ابد ما كل خالد تقبلو نيران زي ناي زي موغو مشالو كاوتين ابدي غبرا نيران اذا كاي ماستيكا انا قص 10 نيرو ابدي حدا صحفا بدن غبرا نبرا قل ما ابلا ابدي ما كان واطي صحفنا برتم سقرا نيران ريا وان يوتو 100 الجاي نبرني ها هيك ذا سواي كده مهارو دلك عليه بعيني ولا سنسي ما عبي لنا له حجس انت كون كذي تمحي يقول لا ما قايت او انا ما يقول ده انا لا مش عارف تني ابوها تبهل قال خيط في الى الممرعس زموت جاي دوري انا كون وقت السيام نتاخلوا انت هيك انت تجي هذا بو قصه ما داوا انا تزبل انت يستبهل ارحى سرير نبدو كيلو ما بوتا انت يقول لي لا ما تمصني انا بينك انت ناس كاتي اكس على دبر مره قلت ما لها اذا نايف جسم مريم وحيت قنص البلي ده في نسكه زمرات داي اسخني في البيت ولا سبب ما كان دايرو انا فارا الى تويلا كان تيجي كاي فارا لها تجري كاي فارا لها هذول بس فارا الى تويلا سعودي رضي الله قد كان ديرو أتصبح أنا واتنا فرا بقينا من بارح كما قم قينا حريف قينا نزع علم زحل فاس يا تبقى لهم قلنا طعم حنفكر ما يعود شوي صدق يا انت مطعم كهيز وكان حاضر على خوان ما نورمال ما عاد ما تبني زلي درر على خالص تلنقص على خوان عشان عصفوا لنا يرسل في دخلت وانا سؤال في دخل ندرم كلا لا ما مرينا يتنا لا ما الحالي كل شيء لا ما لا نعاس كمان ماسنجر يكتب في الحديث صوب زيت فوتو اعتبر ما ذكرت انا ذكرت مستير انا شلال يا زلمه شاد شاد اوكي ايش عندهم كاين كله بل تشاو شاكيرا تشاو لا يا هلا شوي غزاي غير هجي لا تصباب غزاي لا وساعتني انا صافي جيران حبا غير انت صح أتمنى قد عم تنزل هو عدس دبري تاجر مني ولا حد هو يقول نزع ما تدور دجيت نجبرينا تابع مع زي قالوا انا خدت دعوتين قال عليك زعما قالت له ما نبقى سركينا كبيزيا لا انا بقى سيفتوني اذا خسدو قال ما حقدو قال بوليس ترى نفسي فت اذا ايوه من كيف ظن بوليس قال هاي فرحين قاعسوا هو سرا هم على مجال ترى كده مركز عندنا علامه خلينا بالعلامه هنفتح لنا نفتح الحمد لله ما خقاطبك كاين البوش مرتبه خقاطبك انا قلت كان يجيك ما الله لا مستاتك قاطبني اختراخ النمر مسخ زراخ مغنياتي بني سوري انت تقول ودي انا خاني العيد وما يكون مشاكره قاطبك انا قص قدين كنا قنطب كنا خد تهجبر خد دهان ولا تزي انا كان اقول بنعدل كابور بنعلل انت وعدته يا تاخذ قاطب الدليل دلقي شعو نعرف تشاو لبلكي تحار شو تعرف هالقبر قل نفذ زين فزت عيد لا تقطع ها لا تقطع زبالكو خاطر ساعه ما كيسات لك كيسات ساكن نورمال اونلاين مالدي لا زبالكو خاطر لا خليك تضرب لك خليك تزار مرياتي كنا غدا عيب لك على الحمسي عيب لك على الحمسي
يا كم زي كم ودا تسقم يبلون مركبي جيك خم تخشكش على نقالسي كمهركة حاجه نقول كدين قاعد تششا ولا انت تبلا لك دحين بوش تغير وقابل تغير قناة بوشتي تتاي ما تنوش تزخو نلقى مسقبرنا انت هين وش تورا ما يوتي يلا دحين ما تريد ناوي وش دي كرا تتلو كما دي كرا تتلو كما خسر وسلم قاعد تتقوم من زميل لنا لا دحين نعم قاعدين نحن حركة وما تنوش تزخو نلقى مسقبرنا انت هين وش تم انت هلا ترفين أنا صور في الوقت الناس خلت ما ناخذ نسيخ ناس جنني صغير ما أفكيك ورا هذا مستير على صغير نقرأ إيش مشاكرة دي كل حاجة ودي تريها وا تترى برا تاي ما بين تاي الوقت ود سمع كده في انترفيو رقاد قاعدة مشاكا ولا قد أنت ولا كلنا نبي ما ترى نعم فهم صاحب الكاريرون ولا كذي ما بالكار يكون دي بعينه أبي ترى كده يقول لك خلاص تقدر ناكله كيف يتلاقينا يا أخي يعني عسى كانوا حجي زي بالكون زي حفر كون قد فين قريكا كاي أنتي تخيل قد زي قبركو تخيل زي بالكون كتتعصدو تعسمو توكلوا ده أنا حجي كنت بتخيل له ما يتقبل هو هجرة يا جد قرنا كم فيني أريد أنتهي خام مختمس إيه ده أنا تيجي برادر تيجي تمس تغل ده أنا تخيل ده أنا عمرنا أحد ولا البيت زي كذا أنا دخول هذا كمان ليت فترة هون ماني فدت لا كبيري نايم والله أنا ما هذا دنقل بالك تحكى أيه دنقل الزلة هوني سمع عنني زس كده فدا سلام بيوي حوي سلام دي برازيل عايشانا نيو لا بطلع هذا وا ما تعيا داخل واحد دنقل كن قطع حكي عليه بحكي أي بقى أنا ولا نسخة قريت كين بقى قريت كين هنا أبشر بس يا باي ذا واي إنداي سمعنا إنه أبدا جرمن كنتين إنه قال زي لا قال سالا كل والله ما زحتي أنا بجرمن قفنا بالقاء ابن ناصر عايز أبينا أوكي سبعة إذا أبيك نيخن هو بس ما انتهي سارة بالله كم يوم ننبه وا إيه انتهي دا أنت هم كده هم هون كده فتحت كنا كلها تفاتح حسن زاني اللي ألقاها أول أو أبي شق حسب الوش قريتها ما حقهم يوم سوينا ناجر قولوا ده واحد نقدر سيكون لا أنا جزيرة هلا ندخل نتزي نين متى أبدا قلت كده بالكون يا أخي أما تي أبي خندي خم ولا أكلت أبدا كم زخمة هذا قرص سات زي كوينم قال قلنا ده بلا ما حد ولا عم زكاة ولدنا واو ما ذكرت يا بلا ما ذكرت أنا بالكم كده خطتوني بليدي هذا إن شاء الله ولدنا لنا أبينا من كيلو كده فورا هيدا تلمون غدا تدلي لي خزر لخص ولا عخر بتعمي إيه بغم إلى هذا خيو هذا سيلني مسايك تشرم ولا ليه دام يلغنا بردو بس جوار ولا عيب جاهلنا كي دام كي تقول دام كأتس كبيدي ما نسخة فاست ولد اللي كابني اشتغل ما نسكر كولي رحن أمو كم زنا ده بس كم جاك خطر كولي نسخة عندي كم مثلاً عندي عيد حاجة اللي دامبر عندي بس يمكن كحد نبرها سوري وا دلاك مستزارف كيت حزل ليت بلني إذا أنت زي حزل كده أنت هاي مرة حزل كي هو دي بعين ما شاء الله دخل حتى كذا فوس ولا ترى أنا كو كالاتي سجامين بركال سجامين بلين ولا كل سجام لك إلى مها وكان تطلع إذا أنت كان إلى مها وسني ما تقارات بين كجمبرو كوي سجام تقول ولا كوني كفتة راس كالتي في نفسي ما جمبر تفت خديب كتبت لك خمسة بقى هم سيبوا جنب بيبلين هم زقري حلو كده شو أنا قصيد كم زقرر بقولي مثلا أنسر أقول أخذنا نشأو انتهي بارات هذه قال كاشو قصيد قبل يا لا أنا أدخل أنت راه سرعات هكذا أمين ثانك يو حتى يا حبيبي ده إذا شلا جمع المسلسلات وارسنا لله المسلسلات وارسنا عندي سلسلة وارد كلام ما حكنا عاد قبل هذا الوقت ثانك يو كاتب اسمي بدأ اسمي لما بدأ هو يقول عرفتي مو نجمر انا معي ده أنا هتجبر سامعيني تكاتب مش كي ساعة كازموت كنا ساعة رامشة أول لا زي ما كيف نكيسة أو خلنا أنا حاجة قلت يلا قلت أنا حنسا زين هجي بيرو ورقة قبل لي حنسا مش كتير أمانتي وأنا حاجة بكاتب أنا خاصين إنجليزي كاتب أنا كاتب كنا حنسا كان أي جزء تكاتب ده لهم تفتحون قاعد ما تطلعوا زي سما معهم ترى يوم دخلنا تنقل تكاتب معهم فسما معهم يمثلنا
حجي وما تعلمون كلايك بس خلي تودي أجت لها جيسنا لها سمع لها كلايك بس خلي عدلنا قال لنا عدلنا قال لنا كلايك يا ما هذه يا ما صار لنا لا أنت حسب يا هذه خلها مالتي بيسون يا تونا هذا تقاطم درهم يا حجي اوكي صبق حسابي حجي يلا يا سلك بالون شو سوا كيك ولا نقاطم يا اوكي حجي ماي فاميلي مالتي لما عندي حبشة مالتي كلهم كابز ناس مس كابز عبكم لهم لما عندك نواسبك هنا وقد ما يواسبني انا لما انت هتواسب لكم اوكي حجي انا مجمع تواسب تلل مالتي ها أنا هاي اللي اوكي انا واسبك كده قديم لكن نواسب من نواسبك كده اوكي مجمع تمام ده كانوا واسبة من بين عكا واسبة نقدر فرزقها اوكي كلهم ابدلهم مالتي تحت ذلهم نشكر هذا اللي مالتي نشكر انا سامر مالتي دمو سوري اساس ما عنده ساماركي دمو سوري دمو لقوني تغير غزا قال هو كمان انا نزل مالتي قال شجراته طقماتهم كفف حللنا يا كمان قبلنا برازر حنسا ولمي حجي مالتي اب تحت ذلهم 700 لهم درجه 700 لهم تاسوات لهم كتواصل تريلي مالتي حدا صحف كتواصل تريلي حدا صحف اوكي انجي ودغاش اتلا لك انا حنا أول تقرأ هاي تقرأ أول تامس اول كان حاني مجمر تحت تواصل تريلي حدا صحف كبرايفت وصو كبرايفت ديت وصو دا كم يجري انا نواصل انا شجره لو مثل كبرايفت ديت وصو كم يجري يصحوكم انا حدا صحف حدا سامري نعي كاز دلينا أنا أقطع بدلي تفاتيحي أنا أشيل لك علي سامري ابو سليم إيه فاينة هذا غنيك كميكا تبي أقول شيء انا برشوي بدينا كده بخوفكم مان ما ضفاك مان سلام يا ابو سليم لا كلامك تقاطع تدلي ما يدلل بانا سويت الله تنتي سويت دلك اوكي ورد سويت دلك كم انا حاسه انا هاجي دا انا فقرت مدلعت يلا ويلكم عبد الحمد اخي ولا تكرم وين حاجه سيستر ولا تكرت ولا لغي نعتوي زيا ما عندك تقاطع والله قلنا غري ولا دي قلنا غري انا زرب له لفقرت مدلع سيرا من سيستر عبد الحمد اخي بعد حنس أنا خمسة سلام لكم يمسون سلام يا عمل خمس كان كمي نابي جزا متي خمسة لك فريق كلها أوه جايز أنا حسب بنشكل هزار بديله يلا انا عادي الكتاك زاري خلاص صح انا ويتي كذا كهذه اللي بقى تنصاب زي كانت توبيك كده تغييرها قال ملي بجوا دي تحفلها ورسح تزارب ودين فقرت بزلخي تزارب سيستر بس غند زي تبغى حدا ولا حنتي يبلك ولا حنتي تقولي تخليها حدا رسخي نطف ديتو ما نسيتكم اليوم وقتنا والس كلهم حطوا انا تحرس دي غزلخي وحرز حمام حرز دي تتحدى لك انت قال ملي ما خليهم تبلي نطف لكم تقول والله ما صار طبلو ناس كده صار با هذا ودي زحمه شغوري ودا صغوي ودا قال ملي شجر لكم ونغركم تقام لكم لي تتو ناس يبكلو دلو على غدو اوكي وقت انا عسكي نعم ليس عاركي انا عسكتو اتوسكو اوكي تسواسب دي هذا اللي انا عاتو ويلكم قعد احمد قاعد حنصنعكم كذا سلام لكم ابو سيدي سلام برادري بلا مسكونه اذا عاركي مرغمكم كلها راديكا بيلا سلام ليس عاركي بيلا سلامي ابي جزا متي عمزل حفل كلا هذا يا فليتنا برادري قدام مسكو ابي متواصل سلام ليس بلا بلا كان يتواصل كم يا سامحونا يا انت مصيخنا يا نواسب بمتينا بنا اوكي طبق مجمرتا ابي كم زلقه كلاي كان ነገር ካ ابي عدي يخت اللي ابي نتاجر قمت الله عدد الله ادما انا يا اوكي برادري نورمال تاجن يلا قال انا نروي لكم قال تازلي لا دنا ابز كون تكون ماشي نورمال برادري اوكي ادما دي سعركي يا ادما 25 زعركي 25 تكون له انسان ايوه نو نسالا لعلي 10 لتيتي 27 تكون على برادري اوكي نديس مالتي نديس تدلي اب نروي تاليا تبدزه اب نروي مسو تاليا تبدزه اب نروي تدليها ابيرو بات وينا حوي سلسة مني سلسة خدتها تقبل انت ابي عسان شو مثلا ابزح خبيره نزل ورقي ابي بسرك اخذ مارس كتبت عسان ما تبغى اودات ملك باي تدلي حتى ناديك حزو يا زهمنا تقبلها تقبل
شاور لعبة فتح حوت كنت تقول لا حسا مو حسا كبير ننزل عود شوي اي تروح لنا خاصه كمان لا عندنا عندك لكنا خلينا نزرع وخلينا نزرع لا انت شو انت يمارس انا قرأت قال كنا قرأت سنة حسا انا ازار قال كاتسنا شو جدا هو كسب ثلاثه حيت عنده اسلام شو انت تاخذ صريخه تقبلها يا ولا ناين تقول لك انت كتب يا اخي انت كتب قال يا اخي عدلنا تسفرلن وانت هيك تحتي نعم باخذ قطره دلي خلاص خلد هو صدر انك عليها كم زخماي مالتي صدر انك عليها حلفه الجزء دي سامع عارفه برادري اوكي انا رك اوكي حسا انا رك كاب 20 نلعلي كاب 20 5 تحت بلكنا له كاب 20 شوعه مالت كاب 20 شوعه ندلخن اب نروي تنبر تاريخي سبيشال اب نروي تنبر تاريخي تنبرلن انا واغلي انسي صدرك عليها دي تواصبات ويدنقصها برادري ترى ده عمر برادري سامع عارفه بقى كسر 20 ساعات غيرنا انا دس هذا والله اوكي اوكي 20 اوكي 100 بزلها اوكي نعم 100 بزلها حتى سيدي زي تقاطبان زيت قالين يا من زرع قالين يا من زرع اسقا كنت صنح لو فنان انداي شمرنا وتبعتك تطبا 20 ساعات لا 3 كنت عابي خبال شوي 3 عابي 3 بالك تحلف بالله نو اوكي سحبه كله قصه حسا سمراني حسا استري اوكي انا لا 3 انا ندق 5 مرعوات غلي احنا 4 له قربعوا بس اوكي ببعد ما قرب بدل 4 لك 3 اوكي علم مش اللي يتك على دي ساعه كي ودي 15 عام مش ودي 15 يا انا ودي 20 اوكي ودي 15 عام دي ناس اشتريته يا او يا تقول لي انا ركع ناس اشتري كونفيدنس كغبره ولا دي تبلك كانوا كونفيدنس كله كانوا ولا سيتو كونفيدنس زي بلا مويت الله مالك كونفيدنس كله كانوا مسحوات كان يتواصوا زلخن ردي كانوا كابسيل كمنين كتبلا منو معات بين خل بمسنجر بتيك توك دو بانستغرام كتبلا توعنا ناخذ مس سبحت كنت مرعوا بقى تواصوا انا سيد لك كما حول متن مالك عم تصرفي شكيرا زك قطره تاخذ مرعوا امشى بقى بلك جبت غاز دول لي 5 شكرنا اوكي 100 سنه بعد نعدو شي نعدو سري زغول عزيا كيف قالوا زيا سيات مسزلا تردي كانوا دي ساعه نوت وين ازيا نعي سيستر سنه بعد انت بزلخ 100 سنه بعد بزلخ نعتو اتوني سدل كله نعتو اتو سدل كله سيستر اجو نورمال قالوا ان كنت 100 سنه سيستر اوكي انا اسكتوا اتو سدينا لنا اتو دخ فرحه قال لي انت يكون فرحه هو قلت انت حق انت كنت فرحه انس انت يقول انت انا شكرا ولا زي سبقت لي انت سامع كان هذا وانا كذا كنا انا اقولنا كده لازم تقدر اوكي ايتي كله خسيسر سلام مجمرتان عبد الحمد اخي سلام تنحكم سلام سيستر انكم عبد الحمد اخي سلام تخس بزح يبلنا سيستر مجمرتا ناب بيت ملاقبون موصول تخلى انكم عبد الحمد اخي تواصل كيف متى هو سلام تنحكم اوكي انا نايب حق يمكن ابو يدفع بلنا خواص متي نايب حق تكونكم مالك هو كواس المتى كنت محلا كنا قداسي عادي دنا اقول من لا ما ترى ناس سيستر لا قصالوا ابو خميس كم دي يلاقوا تخيلهم سيستر يلاقوا تقول ما نسلو ابو خميس بان احنا كنا يلاقوا هو محي يا تم حق تقول نقدر بالتاريخ نو ناين جنسي دفع أسمي ذات الزي حكي دخل لما أنا ترى صح سيل كده أنا واسبكي نحفظ مسلك وحفظ ودي أنا واسبكي ترى صح أنا قال ترى صح نعم عليها هذا اللي خمارة سيستر والسلام عبد الحمد أخ سيستر عبد العزيز سيستر وأمو دي اللي بقى أنا أسمي ذات بزحوا على فتني أسمي ذات بزحوا ما تقول أقول نقرات أنت قال أوكي دي كذا اللي سيستر لا على دي سيستر اللي خمارتي وتي سلام بلي إيه لا إيه نعلم بوندي زولا أنت إذا خارج أنت خارج أنت ريستوران درين عادين تزارب إسخاء عادي هذا الحال عدد ديس زلها تزارب ولا سامي هو أبو سوري زعلي سلام برادر لا سلام دينكم عبد الحمد صح مي سلام سلام هو أنا حنسى برون اليوم أتعب زبايز عفان له أسكن أنا هنا توكن أوكي God is God تزلها God is good تزلها أنا أتو سيستر أتو يا أنا أوكي صح ليندا تبزلها سيستر إنكم عبد الحمد أخي بعد حتى سلام سيستر سلام كبزح بلنا سيستر كبرت حفتي كم يا الله لا أيام مسك انكم أنت من دانتير ولا ما دانتير كسيستر هذا حد شدي بلون بكا وأزياء صور الدمس تبعتها نيرة كيف لولا دونا ما طلع جيسك حدا صحفي سيستر 125
اوكي 20 كنت انت زلها عسكري صغادين كبير تقول نعم كلها بس تقبر تبع يمكن لا مس جناينا إزابير أنا معليش شكرا سامحونا قات يمكن برادري رقم الله يرحمه أنت يا هو شكرا سنجل لك شكرا هو شكرا عيني مو ندى أمو هني تكون المقدم هجين نعم ما مثلا تقول لا أنا هذي قلبي أنا أتى ما تزيو متى أتى يطلق الله كبر حنسى أبغى متكاتب مني حنسى أبغى نكات وانا نديسي ترى من لغن أبنا الويز لغن ويا بزغن إيروبات أو متى مالتي هذا سكت حفا أنا تدخل تعرف أنا عسكر الشهر متى ودرس أنا أنت ده تعرف له هذا ساعة ودرس ودي شلون قلت تعرف له أنا ودي بومبون شلون أفوز ليش أسكر ودخل تفكر بالكاف تعرفه هذا تحفا نديسي ترى مالتي نديسي ترى سامعني أتصرف بجرة أنت ساكت اللي أنا مرزنا على نسيلكم ما يتحرقون ديسي برا ديسي تدري هذا تحفر اوكي انا عسكري سلام سيستر يا ورا mana ke وين حتى من قد فايتو تايون ديسي تدري مالت ديسي تدري هذا تحفر مي سنوات امو دي تاتوا زلها صاحبك نالو اي تاتوا زلها ما عادي ولا تابع أفريقيا ماشي نورمالي برادر أفريقيا ولا هتحدي اشياء هتحدي يا سامر عيني يستر اشياء تبدا دي ساعه لما عندي حنت توصل يعني لما عندك ليه تحفر له قل تو ابي له ترديان ولا حد ماشي ولا أنا أفريقيا سامع برادر سلام سيستر سلام شو نعم سلام سلام سيستر قاعد محمد صاحي أنا أناكم ابو سدي أبوستي كمان يا سلام ينقع عبد الحمد اخي ناب موجون مواسون ما تخلي ينقع عبد الحمد اخي تواصل ولا لا هو اوكي سمعت اي حديث ديسي دي ولا انت هو ديسمبر اوكي سيستري مجمرتا كتم حليقي كواس متي ميكيل ابو يدفع بدن بري ولك اسمه رافتا لك ازين يا اخي ها تدبل بقى يا اخي ديقا مثل افا ايه داود بنات ما كلام نسيلو نيلا يا داش نعم كوريا دول كنت كلا زخون افا ولا جزيز حلفة كنت مرعو جزيز حلفة ولا لا حيام اوكي اسكت حيام ما يتكلم عن عايز تصرف أنا ودي شو بعيد كاتم وأنا عايز تصرف أنا بنانا هذا عامل كتا كم سنة بدأت تسوي لنا حيام قلنا لا حيام مالتكو نبي مالتكو اتفق اوكي سحبك انا لو اذا اتان لنا على حدا تحبا على حدا انا زي انت عمي 20 كنت مزلخني اي توسكي في بالي غير مزلخي مو ما عم تزرع كيف تمرعوا تصنيح الاسلام حتى 3 زبلنا 3 5 انت قبل تصنيح كنت زي تمرع اخن وي زي ولدكم في متعه مش متعه زي فيكم زي فيكم زين ديسكو هيدا خمسه ابدا على حدا تحبا اوكي على حدا تفعل اسكن عايز سيستر عايز كده الصغير فغري اوكي سيستر ويلكم قاعد محمد صغير سلام سيستر ابو سري واسف لي محمد صغير اوكي ندي سلي لي خمسه اوكي انا بحكي واسف متين كده ابو يدفع بلن ولي هاي فغري كيرم صعب يكون بوا سامعينك نكير اذا زواسب دهن ايتا بالله هذا قداسي كون لا هذا قال ملا قداسي كون قال ملا نحن بوادي قال قداسي كون تمحل ماشي انا داين ام قداسي تبلت وين استورد له مخنياتو سي تردي اخمطلو تحت وين اسم انا بدن وانا عارفه قلت انا دنك بدن ام انا حدار دارليت كنتاي حدار دارليت محل قال ملا تبل مات ام انا حنقص قلت تردا اوكي راكت خبا زياده قال لا راكت بزلغي ويلكم قاعد محمد صغير راكت بزلغ وتي سيستر كدي لك حدك قبل زلك افطر لنا راكت بزلغ ويلكم قاعد محمد صغير سيستر وتي يا اخي حنايك كم رايلك بزلغ سيستر وتي
يأتي ولا سيستر وتي سلام بل سيستر وتي باي اتحكم اوكي سيستر من انا سيستر حدا صحفي انا تمام يقول امس سمعنا له سامعك برادر بس انا نيروبي عندي دليل بس انا افريقيا ولا بدل ماشي لا الله انا قطعك انا عطيت لا نيروبي عندي دليل على افريقا دليل ماشي انا سبب اسير كان له نغير كادي ساعتي اسير كان له حد سبب زيا تاي قال ولا يلو تبزل خسيسر انكو عبد حمد خسيسر قاعدة حنترحم سلام دي كميكا صبو بتواصل لي هم خسيسر أوه ميديس دليغي أه ميديس دليغي ولا تواصل خليه قلب دليغي ولا سنديس دليغي نمالي ديسي إذا ديسي عبنر وين هذا مالي ديسكيت ورد قسم بالله نيني ديسي زبال عبنر وين زنبر سيستر ترديكي دي سامع اخي تكونك مالتي دم زلسو كاب اسرا شدشن دلا عبنر وين تنبر تصبو مالتا عبنر وين تنبر تخوينا تصبو عبنر وين دي تنبر تخوينا بيروبا تنبر تخوينا تصقم زلو يكون يبلالو خواسب دلي كم اذا غداي قال كمي سامع لا ما دامو أوروبا زي لهم اوكي ابي لغي أديس أبابا لهم اديس ابا لغي اوكي كتم سات خلقها ولا خلق أطبق بروسس قبل خير اوكي دي ساعه كم اذا غداي ورح جد حاول كتب لنا يا بلا سامحك ويس تسمع معك دفنا تحاول انسى وش تقبره سوى انت تقاطع بس ياخذ حنسى صغني تمارجخه هذا حنسى انا ترى حنسى هذا انا صح لكم حول انا بخيف ما تعقدنا نقدر تسامي حاول كيف تدخل بفنجها تحول ما تعرف تقول نقدر سامري صباح نقول حول انا بخيف ما تعيدني يعني لا بعخ ما تعيدني نقدر صباح نقول ما سبوش تزرع لا او انا عايز مركب انا اي ملكه هذا حدا تعرف انا عايز اوكي سيستر انا حنسى ناي اديس ابا تبزلخ حنسى خمس الكي ابنر وي زلخ نسخ حدا صحفه ابنر وي زلخ حدا صحفي ابنر وي زلخ حدا صحفي كتواصل بتدلي نديس تدليو حدا صحفي ابنر وي تقمط مالتي انا ليو الله اوكي نعتوي ابنر وي زلخ نبلكنا له ابنر وي زلخ حدا صحفه ابنر وي زلخ انا تبل انا لا اسكت صحف ابنر وي الله انا تبل لا صحفه تحت سحبه حجي دايركت تواخلو أبغى ابنر وي زلا مالتي حدا صحف انا له اوكي هذا ساودني هذا غير لي هم ودا تزودي انا اوكي نسكن عتوي انا سيستر تحبك له اوكي اسكي وصلوا اوكي نعم هلو سلام سيستر سلام عليكم نشاكر ازل اللي قاولهم نشاكر ازل شاكرة شكرا سلام لي عبد ويا له قال إذا همش عمده أو أصلا اوكي ودي سامعك ودي وين فتاري تاود سيستر على خلو تعقلوا لا بحكي لي خدوا واسبي انا بحكي انا غير واسب متى ميكل ابو دفع بالبن كواسة بتعمله بقى بتعمل كح حبيسني لو طفي بقى تعمل يزونه بده خواص لنا انا عنده سمعي صغير تلاقى زي قدينا تلاقى انا غير ميكل ابو دفع اوكي لكن امي مسودي ودخني عمل ودي عشان حمس ودي عشان حمس انا عشان حمس عمتي سيستر بس انا خلي ابسط عندي اصلا الله اوصل لها سيستر انا بحكي لي ميكل ابو دفع بالبن اصلا ايش انه مس انا حاجه اطلع كذا عندي انا خد نعيك حسا هاتي نعي قال كذي راس حق قال وتحسخ هذه قالت محل ما قالت لنا خلنا قلت وتخلي انا قال غمز نتقاطع انا ولادتي انا بحكي زار بدلو خانه تمحلي حدا رك قبت اللي موسوبه اللي تمحل بزعمتي وافمتي من قلت انا معبا حوغلي انا وانا قلت ما تيجي بس انا ساعه تمحلي ما تيجي تعود مره تبليو تحزيو تدك انا حدا تحف انا اللي نعيك سامي ما عنده مقر اوارد كيفكم يا جماعه سير انا فهمت لكن بعد سبب لهم كان ناي اديس على حدا اسكي انا سلام برو بلا لك برادا انا حسيستر اوه سلام يا برو انت كان حسب انا يزنو دو انا بلا زعفي انا نلا شكرا قال كيف باتن لا بقى شكرا يا ما شكرا قال بقى فيسا قال بقى كنافرا قال بقى ما رجع مستنى قال بقى نحن فريدها تفتو ولا نقوم نقرأ قوم نقر نمتى قوم نقر بقى ناخذ قال سكول كنا فرحانين قوم نقرأ تزي بلي تسقف لا صدق كسير كانت يو حبيبتي انا لا لا قال صغير انت لك حنيني طيب حالتنا كنت رونا كفاني لا حنيني تكون حقنا محبايو حقنا لافي يا رو
يا مان نروي يلا شكرا عيني نروي يلا خلنا ما نجلس كده بسكي شكرا عيني بقى شلا قلق في أكل قلدي بقى أنا قلق كده بسكي قلق بقى تمام قلق بقى أنا على على ناس كي أنا على لغة كذا تحت أنا أمن روي على لغة كذا أنا على لغة أمن روي أوكي ناس يا لا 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 بقى قلق بقى ما شاء الله بفضل إذا عبى بقى فارح زين الله مسخ قلق أنا وندمي حنسا برازر يا زقنا ما هذا برادر ما أتوا سيستر أمن روي على لغة بزلمة لا سيستر سيدر كله خنا أتوي أنا على لغة اسكي أوكي أنا أهيرو أنا على لغة بزلمة خنا سيستر سيدر كله هذا هو اللي نقول ده معك كان كده بقى عدي أنا اللي قال مشي بلا أتواني كده كذي سيد اللي قال مشي أتواني بفرحة ما حوي برازري إذا أنا أكون كذا هات يا ما حدا دلوا راح تبدأ بيه دلوا عبد كذا أنا تلا أوكي ويا أنا ألو أوكي أنا أدو أنا جيمك تصادق أنت يتقاطع ليش ما يتقاطع لكن أدل كل ومن حاجة سيستري ولا لي أدل كل ومن أنا حاجة هي جايز جيم تصادق أنا صورة عيد خازلي يا فهم تقول تانكم جيم كتاجا قال بل أنتي قال تقوم الله رامو تيارا تاي تقوم الله أنت قصة بني دخل نعي ذاك أقربكم ذلهم قصة من اللي أنا هو كيف قال فوت خليه من هذا سنوات تيار برتم تم تبلا كده أقربه لا دليل قال من اللي قال ينقص من الله عليك عادي لا أوكي